كأي مرأة بداها لحام، كأي مرأة بغات تولاد، ومشيت درت تحاليل ومتبعة في أمان الله. هي هذيك قطعت مدة، كنقول دابا درت 6 شهور 7 شهور، كنقول غنمشي ندير تلفازة. فاش الكرش كتكبر مشيت كندير تلفازة كيقول لي راه كتوهمي. كيفاش هادشي؟ كيقول لك لا راه ما كاين لا حمل لا والو، صافي ما بقاش كيبان. جلست تزت واحد المده ومشيت كنجري على راسي، ما خليت حتى قنت اختي، ما خليت حتى شي طبيب، ما كاينش اللي يقول لك يا هاد السيده راه عندك هادي ولا هادي ولا هادي. راه في الاخر دوزت قلت له غير قول لي كاين كره كاين ما كاين اللي كان انا راضيه به، غير نعرف هادشي اللي متقلني وصافي. يقول لك راه اللي قال لك عندك شي حاجه كذبي عليك، راه ما عندك حتى حاجه غير كتوهم. هي ديك اختي نو جلست حتى جا واحد السيد قال لك لا ما تجلسيش ساده على راسك، هاد الاعوام كامله وانت ساده على راسك انت ووليداتك. خرجي حقيقتك للناس، ربما يجيب الله شي فرج من عنده. هادشي باش خرجت للناس وكنطلب الله وكنطلب لهاد الناس يوقفوا معايا ويساعدوني ونشوف اخصائيين كبار، ربما نلقى شي حل لراسي. فهمتي؟ دابا شكون اللي كيصونوا عليه الاغلبيه هي صحاب الرقيه. انا ما غندير دابا حتى حاجه حتى نشوف اخصائيين كبار. دابا راه ما نتقبل حتى شي واحد هاد الساعه، لا رقيه لا حتى حاجه، حتى نشوف الاخصائيين كبار ووقف الله. ديك الساعه الا ما كاين والو ونسلم امري لله ونرضى بقدري ونجلس. الام كتهزو غير 9 شهور، اش غنقول انا اللي هزاه اعوام اختي. كتحضري بيه، كتوقفي بيه، ما كتقدري تركعي كي الناس، ما كتقدري تجفي كي الناس، فهمتيني؟ كطيح لك الحاجه تقاشرك ما كتقديش تلبسيهم. يلا شنو اختي؟ فهمتي؟ حتى انا دابا بغيت شي تفسير لهذا الشيء. هاد الشيء اللي نافخ هاد الكرش وكيشطح فيها ومعكلني، بغيت نعرفو شنو هو. اما ما كنطلب حتى شي حاجه صعيبه، وكنطلب واحد الحاجه للناس كاملين اللي كيشوفوني داخل المغرب وخارج المغرب بحال نهار الجمعه يصليو ويهزوا معايا فاتحه ويدعيو معايا. انا هادشي اللي كنطلب للمسلمين كاملين بصفه عامه. نخرج للخارج الله يهديكم، كنطلب الله بنادم يطلب السلامه وهو في الدنيا. اش غندير بالخارج اختي؟ انا طلبتو مشيت له شنو بغيت ندير فيه؟ كنطلب الدواء ديالي فين غنلقاه؟ حتى انا نخفاف الا كان بنادم يتزاد للدنيا اللي كان انا راضيه به، المهم غير نخفاف. حتى انا نعيش حياتي طبيعيه كايها الناس، ما يقولوش الناس شي حاجه اللي ما كايناش واللي ما شافوش. هو بنادم انا قلت لك اللي في الدنيا يطلب السلامه، واللي في الدنيا يطلب السلامه. الله يهدي ما خلق اختي. العمليه ما كاينش اللي عطاها ليا لانه انا ما غاديش نقبلها. الا ما شفتش علاش راه ما غاديش نسلم لهم راسي نخلي بناتي، راه ابدا هذيك ما نوافقش عليها. ميعاد الا تشخص شنو عندي وها شنو تورالي مرحبا. الا ما كاين والو راه اللي قالك ندير شي عمليه كذب عليك الكذاب، هذيك راه ما نصحهمش، ما غاديش نديرها. نجلس هاكا حياتي كامله ونرضى بقدري وما نديرش العمليه نخلي بنياتي، حيت راه ما عندهم حد غيري. عندي تويميات عندهم 17 عام. انا كنحس بيه شنو بغاو، كنحس بيه في اي حاجه ضاره اللي بغاو. المهم اللي بغاو يكون كان بنادم كاين اي حاجه، المهم انا حاسه به. بعض المرات راه عرفتي راه كنتمحن كيبغي يخرج لي من جنابي، ماشي فاش كيكون الطبيب كيصاوب معايا ما كيرصاش ما كيرصاش. اش كتسي كيقول لك الطبيب لا يورسي كرشك، ورسيها انت شد كرشي ورصيها ودير فيها اللي قال لك راسك. انا واش انا كنتحكم في كرشي؟ ما يمكنليش نتحكم في كرشي. اطباء هما ما كاينش اللي وصل معايا حتى لشي حل، ولا قال لي فيك المرض يا فلان ولا يا فلان ولا عطاني الدواء شي حاجه. يلا هذا ديال محمد الخامس قلت لك داك الطبيب بساني قال لك لا تاخذي هذا الدواء. علاش غناخذ داك الدواء؟ قال لك راك كتوهمي وداك الشيء اللي خلاك هكا، فهمتيني؟ وانا هاد الساعه ما ناخذ حتى حاجه وما قابله على اي حاجه حتى نشوف انا اخصائيين ربما شخصوا الحاله ديال ربما يوصلوا لشي حل بجهد الله تعالى. ما عرفناش على يد من غيجيب ربي الفرج، ما عرفناش على يد من واش هذا ما عرفناش. الحمد لله راه عندنا الاطباء كبار تبارك الله في المغرب، ما محتاجينش حنا للخارج، فهمتيني؟ واللي كيقول شي حاجه اختي من الله يجازيهم بخير، كيقول الخير كيقول العيب، شغلهم هذاك. انا اللي كيهمني هو راسي. راه غير شي 22 يوم هادي راه هبط للسبيطار دواليلي ديال الاشعه،
عرفتي راه درت سكاني، راه مازال في السبيطار الفوق، ودرت تلفازه وتحاليل راه رواين هما جا علينا بشي 60 ولا ماشي ما كيهمنيش، غير نعرف انا شنو عندي، فهمتي؟ لا اختي ما كتهمني حتى حاجه، قد ما كتهمني هي نعيش لبنياتي ونوقف لهم حتى نوصلهم ان شاء الله فين بغاو. هادشي اللي كنطلب الله تعالى.